يا صابر افتح! لك يا صابر! افتح يا عطش افتح! يا صابر افتح! ايه؟ افتح يا عطش! لك افتح افتح! الله عظمك هلسان، لك مو سمع صوت الجلاية؟ قلت لك ماني مطول، بس بتضل تقع وسط. قع وسط؟ احسن ما تحكي هيك حكي، تعال اشتغل محلي على الجلاية، هلكت انا. إيه لا يا حبيبي لا، ما حزرت. من الان فصاعدا ما عاد مد ايدي على اي شغله بهالبلد. اوف اوف، وليش بقى؟ لاني صرت تابع لوزارة المغتربين. ها؟ لك ما قلت لي رح ينصبوا علي؟ شوف، هي جواز السفر، وهي الفيزا، وهي كرت الطيارة كمان. وليش كرت طيارة؟ ما تسافر بالبال؟ إيه بدها فيزا سعودية. اخوان فيزا سعودية؟ إيه ما السمسار قال لي بكلف 12000. ليش قديش تكلف؟ 20000. لك يا عبقري يا عبقري، فيزا 15 يوم تدفع عليها كل هالمصاري؟ على اساس انت خبير بالاسعار، خبير بالاسعار. ها؟ خلص دبها سيرة دبها سيرة، وجهز لي حالك لاسحبك لعندي. ايوه، على اساس امورك ظابطة. ايه طبعا، هاي الفيزا لبين ما دبرت شغل، وبعدين فوتي طلع على البحرين ربع ساعة بالطيارة، الكل هيك عم يساوي. ايه وبعدين؟ ايه شو بعدين؟ ايه بدي اسس شركة طويلة عريضة، إذا ما خليتها تجلي الإمارات كلها بيكون عيب علي. لك أنا بسام، بسام مو حيالله، أنا ملك شلل بلاطك عمي. وبعد ما تأسس شركة؟ بسحبك لعندي، بخليك تلاحق وتراقب الورشات اللي عندي. وقديش عم تاخذ هون؟ بعطيك قد ما عم تاخذ هون على 10 مرات والله. يعني مو شريك؟ شو شريك ما شريك؟ أنا أتعب وأشقى وأسس، وأنت على بارد المي بدك تيجي تشاركني؟ لا عمي لا. بس أخي أنا بلا إياها، مو ناقصني. أخي ما بدها، سافر معي. قال أسهل شيء بالإمارات إنك تأسس شركة، ومن دهنه سقيله. لك بسامو أخي بلا لك إياها هالسفرة، مشان الله بلا لك إياها. لك الله ليش ما تفهم علي أنت؟ ليش ما تفهم علي؟ هون بالبلد ما في فرصة، الكل عم يشفط. وبعدين هند ما بدي إياها، ولا بدي يكون عديلك، حل عني ها. يا ربي دخيلك، يا ربي دخيلك، منين اجتنا هالمصيبة؟ بسام الله يوفقك، الله يخليك، دير بالك على حالك. فهمنا يا اخي، فهمنا بقى، لسه دير بالك على حالك ودير بالك على حالك، شو شايفني راشق عنيريه يعني؟ إذا ما عجبتك قعدتي مباشرة ترجع على الشام. لا انت السادة، إذا ما عجبتني القعدة هنيك راح ابعت وراكم، بلكي ما قدرت ارجع حالي. ليك يا الله، ليك ليك ليك. الصبر روق مشان الله، شبك صاير خلو؟ لك هذا ابو ضاي شو مفكر؟ حاجتك اخي، حاجة، ثم انه السفر من عمل الطموحين شبه. إيه بس انت دير بالك على حالك. لا اله الا الله، لسه دير بالك على حالك ودير بالك على حالك، انت ما عندك شي مسبة، شي دعوة تدعيها علي ما في، علقت. شبه لا تضرب، لا تضرب، اضربني اضربني، لا تضرب، اضربني بس دير بالك على حالك. هذا انت، حياتك مصيبة بني ادم، روح روح روح. شو الوضعية الزفت هي؟ مانك شايفه؟ روق لك بسام، دير بالك على حالك. ها؟ كمان انت؟ دير بالك على حالك، امسك. شوية مصاري، امسك. لا والله ولك عبود، لا والله، لا والله ما باخذهم. عيب. اصيل يا عبود، اصيل. دير بالك على حالك، دير بالك على حالك بسام.